piano che nessuno sentirà. La nostra voce non so più che cosa fa, nessuno sa la verità, nemmeno gli angeli che guardano da lassù. من بعد بقى الموسيقى والعزف الجميل، تعالوا بقى هفرجكم النهارده على شويه حاجات بجد هنضف لك عينك النهارده هوريك كميه جمال غير طبيعي في منطقه ليموني ديل جاردا اللي انا واقف عندها دلوقتي. من شويه كنت في السكن بتاعي، ودول اصدقائي الايطاليين اللي كانوا بيعزفوا المقطوعه الجميله دي وعازفينها مخصوص ليا انا عشان تسمعوها. ودلوقتي هاخدكم في جوله بصريه. كانت الاول جوله سمعيه وسمعنا الحاجات الجميله، دلوقتي هاخدكم في جوله بصريه. عايزكم تركزوا على كل الجمال اللي يظهر في كادر الصوره، يعني منظر الجبال بالسحاب اللي داخله فيها. على فكره السحاب على فكره مش ماشيه فوق الجبل، دي داخله في الجبل نفسه، لان المنطقه هنا مرتفعه جدا والجبال دي مرتفعه جدا جدا زي ما انتم شايفين، والسحاب ما شاء الله تحس ان هو متراكم حوالين الجبال. تعالوا بقى نتمشى في المدينه الصغيره جدا والرائعه جدا جدا ليموني ديل جاردا اللي موجوده في شمال ايطاليا في اقليم اسمه لومبارديا. تعالوا بقى نسيب بقى الاسفلت وننزل نتمشى في قلب المدينه الصغيره جدا ليموني ديل جاردا. يلا بينا بقى عشان نجهز نتمشى في منطقه ليموني. هنا يا جماعه تضاريس صعبه جدا جدا، يعني الفندق ده مبني في قلب الجبل. هنا الجبال، يعني انا هحاول اعمل لكم زوم كده عشان اوريكم ضخامه الجبال بالنسبه للمباني، عشان تعرفوا بس قد ايه الجبال دي مرتفعه جدا جدا. تعالوا بص ده كده زوم، دي كده المدينه اللي احنا ننزل نتمشى فيها. طبعا معظمهم او كلها فنادق ومحلات تجاريه، وشايفين الجبل اللي ارتفاعه قد ايه. لو انا طلعت كده بص شايفين السحاب في الجبل نفسه، يعني السحاب داخل في الجبل. ودايما الحته دي احنا في عز الصيف وبنلاقي مطر شديد جدا جدا، ده بسبب تراكم السحاب حوالين الجبال هنا. ودايما الحته دي ممطره في الصيف وفي الشتاء برضه. طبعا الشتاء دي او في الشتاء اسف، المنطقه دي كلها يا جماعه بتقفل، بتبقى قافله طول فصل الشتاء وبتفتح بس طول فصل الصيف. كده احنا هنبتدي نتمشى في المدينه. شايفين التضاريس عامله ازاي؟ انا كده بنزل. على فكره يا جماعه هنا السياحه على فكره متعبه جدا، يعني هنا انت لازم تكون رياضي جدا عشان تعرف تمشي في الشوارع دي. يعني اللي احنا بننزله ده هنطلعه تاني، وبصراحه الطلوع والنزول بيبقى مرهق جدا جدا. بس كسياحه انت بتيجي هنا تستمتع بكل المناظر الرائعه اللي حواليك. دلوقتي هتمشى بيكو في قلب المدينه الجميله. هنا هتلاقي نظافه موجود، جمال موجود، ميه موجود، ناس جميله موجود، زرع ورد في كل حته. يعني اصلا هي الحته او ايطاليا او المنطقه اللي انا فيها دي كلها خضار وشجر في كل حته وكلها حاجات رباني. زائد ان هم الناس حتى اصحاب البيوت او اصحاب المحلات دايما مهتمين بزراعه الورود والزرع الصغير واثار الزرع زي ما انتم شايفين كده اللي متعلقه على الحيطه. هتلاقي اثار الزرع هنا، وفوق هتلاقي حاجات برضو متعلقه زرع. يعني انت لو عينيكم مشيت معايا هتلاقوا هنا حتى السكان حلوه. هنا دي هتلاقي هنا السكان برضو بيهتموا بالزرع جدا. هنمشي بقى انا همشي بيكم النهارده في قلب الشوارع او في قلب المدينه الجميله دي. طبعا المدينه دي يعني تعتبر معموله في تضاريس صعبه جدا زي ما انتم شايفين، نازله لتحت لحد ما هنوصل للاجو او البحيره اللي تحت دي. طبعا بحيره جاردا اكبر بحيره في ايطاليا وثالث اكبر بحيره في اوروبا كلها. تعالوا بقى نتمشى ونتفرج على الجمال الرباني زائد الجمال بجد الحقيقي للطليان والمباني الايطاليه والطراز الرائع اللي انا فعلا مبهور بيه من ساعه ما جيت ايطاليا. المنظر رائع بصراحه، يعني يمين شمال بتشوف زرع وورد في كل حته. طبعا المباني جميله جدا ونظيفه، الشوارع نظيفه. كده انا نازل خلاص، انا كده طالع على البحيره. هناخد الشارع اللي في وشنا ده اللي شبه شارع خالد بن الوليد اللي في اسكندريه، بيبيعوا فيه كور والعاب وحاجات من دي. شكله ظريف جدا الشارع الصغير ده. الله تعالى بقى افرجكم على الحاجات اللي متعلقه على الحيطه دي اكسسوارات، ساعات، خواتم،
دي ايه دي؟ سلاسل. الله. حاجه جميله جدا. يعني سيبكم من الحاجه نفسها، هي طريقه العرض نفسها رائعه بصراحه. تعالوا بقى نرجع ناخد الشارع العجيب ده. إيه والله بيفكرني، عارف انت شارع خالد بن الوليد اللي في اسكندريه، بس طبعا ده على صغير. ننزل بقى السلالم دي. خلاص متهيألي خلاص احنا قدام شويه كده هتبقى بحيره جردة قدامنا. بس انا عايز اصور لكم البحيره دي في فيديو لوحدها. كده انا متهيألي انا صورت كل المدن على بحيره جردة. يعني انا صورت لكم بسكره الجردة هتلاقيها موجوده في القناه، ومصور لكم صالو لسه منزلها من حلقتين تقريبا فاتوا، ومصور لكم لاجو دي زيو اللي هي في بريشيا اللي هي برضه على بحيره جردة، ومصور لكم ريفا ديل جردة، وادي النهارده بقى ليمون ديل جردة. النهارده كده انا في دماغي اصور لكم المدينه، وان شاء الله بقى المنظر الرائع ده اللي قدامكم اللي هو بتاع البحيره والجبال الجميله دي هخليها في فيديو تاني منفصل. احلى ما في المكان اللي انا ساكن فيه ان انا بصحى من النوم افتح باب اوضتي او باب السكن بتاعي، بصحى على الفيو اللي قدامك ده. انا كده من قدام باب الاوضه بتاعتي شايف المنظر اللي قدامكم ده. اللي بيتفرج عليا دلوقتي هيقول لنا في الشتاء او احنا كده في فصل الشتاء يعني والجو بيمطر. احنا يا جماعه في شهر 9، في شهر 9 اللي هو ايه سبتمبر، يعني احنا في عز الصيف. شايفين السحاب عامل ازاي وبرق ورعد، وكان في مطر من شويه. المنظر خرافي، منظر الجبال اللي قدامنا مكسيه كلها خضار، منظر السحاب رائع، منظر الزرع في كل حته، وكمان قدامي بقى شجر التين يا جماعه، والتين يعني طالع ومستوي وطعمه جميل جدا. حبيت كده افرجكم بس على المنظر الجميل ده من قدام باب السكن اللي انا عايش فيه.